غينفعك في البرمجة bien sûr. كيفاش تعلم ولدك التجارة الالكترونية من الصفر؟ قبل ما يوصل التجارة الالكترونية خصو يتعلم التجاره. سي فيصل، خاصو يتعلم التجاره، ومن الاحسن انه اذا كان ولدك صغير مثلا بحال في العطلة وهذا الشيء. شوف، نقول لكم واحد القضيه، هذا الشيء غنديرو مع ولدي والزمن. راه ايناس بنتي راه كبرات معاكم، راكم شفتوها ملي كانت بزقوله شاده هنا حتى دابا راه في السبع. انا ولدي في العطل ملي كبر ان شاء الله، ملي يدير ديك 8 سنين، 7 سنين، 8 سنين على حساب، غادي نهزو، غادي نديه عند شي صاحبي ولا غادي نديه عند شي حانوت ولا غادي نديه هذا باش يتعلم، باش نعلمو انه يجيبها بدراعو، يعني باش نرجعو راجل، باش ما يخرجش ليا بحال هادو ديال تيك توك يبداو يتعوجوا باش ياخذوا الدراهم، فهمتي؟ خويا، نصيحتي ليك لو تعلموا التجاره، سير اخويا بحال هذا الصيف هذا، سير حطو في شي محل تجاري عند شي واحد. انت كاع انت هذاك الواحد خلصو من عندك، حيت راه بالنسبة لك انت formation لولدك هذيك فابور، وخليه يجلس يبيع ويشري، يتعلم ان الحياة راه خدمه، راه ماشي سهله. باش عاد ديك الساعة نوصلوا الالكترونيه. الالكترونية راه غادي يتعلم غير فيسبوك Ads، ال AdWords، وراه غادي يقدر انه يتلونص، mais خصو انه في الاول يتعلم التجاره.